كتلاقاو؟ كنمشي لصويره. كتمشي لعندو؟ مزيان، هاي تتمشي لعندو تتغامر. كم من مرة مشيتي لعندو؟ ديما. زهر هذا ياك الحاج، زهر عمي الحاج هذا نادي. السلام عليكم الخوت، ما تكونوا بخير ولا خير. الدري اليوم بغات tester. شحال دوزتي معاه اختي؟ عامين. يعني في غادا اختي. مرحبا، ها انت اختي ايضا النمره. حافظه النمره؟ حافظه. يا ريت اختنا حافظه النمره. هادشي راه بزاف هادشي. شو سميتو؟ فين ساكن؟ اسماعيل صويره. الصويره. آه. كي كديروا تلاقاو؟ كنمشي لصويره. كتمشي لعندو؟ مزيان، هاي تتمشي لعندو تتغامر. اما اللي عيط لك أذية الصباح والمساء اضغط على 4. ثمن هذه الخدمة هو 3 دراهم أو ما يعادله في الدقائق. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا إله إلا. الو. نهار، السلام عليكم. عليكم السلام. خويا العزيز، كي داير؟ بخير؟ الله يعطيك الصحة السي زكريا. انت اسماعيل ياك خويا؟ اييه. كي داير انت؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ والله الا بخير حبيبي. خويا العزيز، حنا واحد السوبر ماركت ديال les cadeaux في الصويره. خويا. قلت لك حنا واحد السوبر ماركت ديال les cadeaux في الصويره. كل شهر تنخرجوا تنديروا مسابقة في الزنقه. اليوم واحد السيدة تلاقاتنا، درنا معها مسابقه، ربحات قسيمه شراء ديال 20000 درهم اللي هي 6 المليون. تبارك الله تبارك الله. زائد انها تربح جوج ديال 13 Pro Max. ان شاء الله انت غتكون من الفائزين معها. l'agence ديالنا تدير هاد الربحه ديال les couples، ان شاء الله غتكون من الفائزين معها. وهي عطاتنا سميتك ونمرتك، بزاف المعلومات عليك. قلنا لها اختي الربحه ديال les couples واش بصح داير معك علاقه؟ قالت لنا اه. بغينا غير نكونفيرميو معاها ونتاكدوا من عندك انت، الا ممكن تعطينا غير سميتها، الا كانت هي اللي معنا ان شاء الله تربحوا بجوج. سميتها؟ اييه، الا ممكن. ها سميتها بوحدها. اه، سميتها بوحدها، ان شاء الله وغتربحوا بجوج. حفصه. حفصه. هو يقول سميتي بطبيعة الحال. دابا يضحك عليا هادشي كامل. راه كاين بزاف ديال صحابات حدانا، راه كما قلتي سميتها راه مسخوط، كنتي غادي تضحك فيها. عرفتي شحال ديال الدري؟ الو، فين هانيو؟ لا ماشي سيف، راه داك طارق اللي كيدير فيديوهات في فيسبوك، توفيق اه. خربق عليها شي طريقه درتي سخونة تما. الحمد لله وحق الله تجي. لا، سيف اصلا كان يضحك عليا، كنا ما قلتيش سميتي. يلا بسلامه عليك. لا صبري يا اختي. خويا، واش تبغيها ولا لا؟ لا لا، قول لي يعطيني كابل ديالي انا. راه انا نعطيوها لك، قول لي واش كتبغيها ولا لا؟ ضروري اخويا. مشيتي تبغيها؟ بزاف. شحال من مرة مشيتي لعندو؟ ديما. زهر هذا ياك الحاج، زهر عمي الحاج هذا نادي. خويا، واش كتهلا فيه ملي كتجي لعندك ولا لا؟ ضروري اخويا. ياك ما كاين تهلا، كيتهلا فيه؟ بزاف كاع. ويلي. والله. هيا تعاود تجي عندك، امتى تمشي عندهم ثاني؟ العطلة الجايه. العطلة الجايه. واش انت كتمشي كل عطله؟ انا كنقرا تما، زعما ساكنة تما. وشنو جيتي ديري هنا؟ كنقرا انا. كيفاش كتقراي هنا وساكنه تما؟ علاش ما قريتيش تما؟ كيف بغيت انا. عجبها تما، عجبها تما. راه مصاحبه ماشي واحد هنا، داكشي علاش. ماشي مشكل، طايح فيه. هاني الله يحفظك خويا رزاق، شكرا لك، تحياتي لك. الوفاء يا حفصه. لا هو زعما واش وافي؟ وافي يعني بزاف. ديك الطريق اللي ضربتي لعندهم ما مشاتش تابع. ما تمشيش اصلا، هو راه كان ami ديالي 5 سنين ولا عاد. 5 سنين ami، تصاحبتوا شحال من عام؟ عامين. عامين هي 7 سنين. آه. فاش تزوجوا؟ قريب قريب، 2030. 2030 ان شاء الله. اللي بغى يتيستي او الكومونتيرات تلقاو الانستغرام. مرحبا بكم كاملين ان شاء الله.